Jamais شفت skirt في star كيما تاع تونسيا. لا ماشي skirt. واحد ما يهضر جباب on dirait la sieste اختي. Non, qu'est-ce qu'elle fait؟ ريحت ريحت. Let's go. 15 40. ممنوع تهضر في ستار تاع تونسي، تتقرع يسمعوك. هدية m'encourager شوية تنس، بصح شحال صعيبة تحب تكون supporteur تاع تنس. جي تغني. ربيت ما يحبش، قولوا قوابي. Donner de la force، حيشوفوا بلي même les comptes تاعهم انستغرام منا نزعزعوهم. كي لازم هاد les Jeux méditerranéens لازم ندناوهم نزعزعوهم من الاخر. جا في الميداليات انا بدينا ملاح والحمد لله. كيف جاتني واحد الفكرة باش هكا الناس اللي ما déplaçاوش الوهران تقدروا تsupportيو même من ديوركم. جميع athlète نحطوا لكم في story، جميع athlète نحط لكم ال compte تاعو باش تشجعوه. واش ديروا؟ روحوا abonnيوهم كاع وين تشوفوني قلت لهم félicitations ولا مبروك عليكم، abonnيوهم. فوز فريق الجزائري ايناس، très fière de toi الاخت، برافو. الا حبيتي تقولي بغا هنايا مبروك عليك la qualification، فرحونا بالفضوى هكذا ان شاء الله يا ربي. هم تqualifiاو زين. وين نروحوا؟ نروحوا كاس sport وحده نqualifiاو. بيك بونغ. نتوما public تاع ستاد. اروح. ها public تاع ستاد. اروح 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 اروح. اقسم بالله العلي العظيم يا l'équipe ويخو سيلفي مدم. اقسم بالله العظيم يا l'équipe jamais شفت les supporteurs عاقلين calmes كيما تاع التنس، ساكتين يصفقوا بح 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 بح. Est-ce que اروح نقول حاجة، est-ce que على بالك كيفاش يقولوا التنس بالعربية؟ كرة التنس. لا، كرة المضرب يا جدك، فيها الضرب بالضرب والله خو هذاك بلي تعطي دولار بيتك. Mais ça fait plaisir، ربحوا تاعنا qualifiاو غدوه quart de finale. هذا حبيبي العزيز عيط لي مروان، واش قلت لي؟ جيسي. جيسي. حسيت روحي كانشي والله. عاود عاود عاود.